سلام حبوباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. انا الحمد لله ونعم بالله، بسم الله على بركة الله. اليوم فيديو جديد كما العادة، جبت لكم فكرة واحدة اخرى بزاف بزاف شابه، ونتمنى ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. bien sûr كي تجربوها وتعجبكم تخلوا لي اسفل التعليقات. اللي تحب تاني تتواصل معايا ولا تحب تقول لي اي حاجة تبعت لي في mon انستغرام اللي هو اماني ام ادم، او محطوط راني حطيته لكم. المهم البنات، اليوم جبت لكم فيديو بزاف بزاف شباب، يعني البنات اللي ديما يعني يحبوا يديروا الجحيحه، كما نقولها انا الحصانة تاعي اللي نلقاها في وقت الشدة. ما نكذبش عليكم البنات، كما قلت لكم يعني اللي عندها الدودة هذيك اللي à chaque fois يعني تروح تحب تحل جحيحتها، جبت لكم واحد الفكرة يعني بزاف بزاف هايلة. كوني انايا كنت ثاني فيها الطبيعة هذه، à chaque fois نروح نحل نجبد منها دراهم هكا، alors que جبت واحد العفسة اللي ساهله وماهله ومتوفره في كل دار، يعني même si que ما لقيت يعني ما عندكش في الدار، capable تلقايها برا، تجيبيها تغسليها وتستعمليها عادي، يعني ما فيها حتى حاجة. من هاد العفسة، يعني العفسة دوك تشوفوا معايا، يعني واحد الفكرة بزاف بزاف هايلة، نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتجربوها كما قلت لكم. اللي هي البنات درت انايا كما راكم تشوفوا لهنايا، جبت لكم هاد القرعة تاع الريحة. انا كانت يعني تفيدات اللي عندي فيديتها خلاص، c'est bon كملتها كما راكم تشوفوا لهنا. هنايا واش جبت؟ شوفوا البنات، هنايا نصيحة فقط، هنايا نتوما قبل يعني ما تستعملوا هاد القرعة ريحه لازم تفيديوها très très bien، يعني ما يكونش فيها هذاك النفس، تبشبشوا ال maximum، يعني ما يكون فيها حتى نفس الداخل هكذا لتفادي يعني الاخطار، باش ما تقولوش باللي درناها واش صرانا وتقولوا امانيه سبتنا. المهم راني ننصح لكم بالك وبالك وبالك البنات، كما راكم تشوفوا في الصورة راني باش شغل plusieurs fois هكا باش تشوفي بلي خلاص لك النفس الداخل. واش ديري؟ تحكمي الموس، تجيبي الموس تاعك ولا عفسه، اي عفسه مهم اللي تحبي تحلي بها، تحليها هكا من تحت. علاه البنات انا حليتها لنا من تحت هنايا حبيبتي؟ باش par exemple كاين بزاف، شفت واحد البنات هكا يحطوا في واحد le groupe يقول لك باللي comme quoi زعما شغل هكا يدوا لهم الصرف هكذا بهذه. شوفي البنات، نتحدى اي واحد يعني يجبد لك الصرف تاعك منا ولا يمسلك الجحيحه تاعك. tout d'abord ما تبانش كاع جحيحه، يعني تحطيها كتبان قرعه déodorant محطوطة في la table de nuit تاعك ولا في la coiffeuse، المهم محطوطة ما تبانش كاع يديك شحال كيما راكم تشوفوا لهنا. بسم الله على بركة الله. البنات، الحاجة الاولى لهنا اللي حبيت يعني نوضحها لكم، انايا كيفاه ندير؟ انايا كي زعما par exemple نحب نشري حاجة ولا je sais pas واش ندير، نحكم ندير هكذا، ندير هكا، ندير هكذا، نقص عليا. par exemple هاد البيضة درتها، هاد la blanche درتها باش enfin من الاول حليتها منها، هي من الاحسن الكحله خير من هذه. المهم ما عليناش البنات، انا هذه درتها pour la clim، حبيت نشري la clim يعني هاد العام ان شاء الله لو كنا من حيين، قلت منا يعني مور العيد هكذا، حتى نقولوا حتى مور العيد الكبير ال maximum. المهم على باليش وقتاش كتب ربي نفتحها ونشوفوا واش خص نزيد نكملوا. bien sûr يعني من المهم نقص عليا، قد ما نقص راهي مليحة، على بالي بلي توافقوني في هذا الراي الكل. وهاد الكحله لواش درتها؟ درتها لوسمو درتها يعني عجبني واحد le drap، alors que قلت منا العيد ان شاء الله ندير هاد الشحيحه، ندير فيها غير الصرف الصغير برك، maximum 20 mille هكا، ونشوف لا نلحق نشريه ولا لا. لا حندير تحدي يعني. وكما راكم تشوفوا هنا هذا الصرف ما درتوش يعني في الشحيحه تاعي، خليته حتى يعني ندير معكم فيديو وتشوفوه يعني بعينيكم كيفاش يعني ندير وما نديرش. المهم البنات، bien sûr البنات اللي ما عندهمش يعني المدخول ولا راجلك عباك باللي يخلي لك مصروف وهكذا وكاع يديك، alors كيما قلت لكم ها بالعطيها حبيبتي بالعطيه، لازم ما يخلي لك au moins 5000 10000 مصروف تاع الدار هكا تاع الضيف يدخل لك هكا على الغفلة. وانت واش ديري؟ لازم تكونك شاطرة bien sûr، تخبيها، تخلي زعما l'après-midi ما جاك حتى واحد، ما شريتي حتى حاجة، hop ارميها داخل الجحيحه تاعك. انا هكا ندير البنات كما راكم تشوفوا لهنا. وهنايا كما قلت لكم هنايا bien sûr فقط ملاحظة البنات، هنا واش ديروا كي تحكموا ديروا الشحيحه تاعكم؟ تجيبوا كارت هكذا ولا un papier، un bout de papier هكا، تحكمي ستيلو وتكتبي la date اللي راكي دايرتها هاد الشحيحه تاعك هكا، باش انت نهار تكسري الشحيحه تاعك وتحليها تشوفي يعني المدة يعني تاع الوقت اللي لميتي هاد. هاد المزروب باش زعما منا وغادي لو كان زعما par exemple تحبي ديري مثلا un projet ولا تحبي، مهم تحبي تلمي دراهم، تكون عندك زعما par exemple هكذا لمحه شحال تلمي. زعما مثلا زعما par exemple انا درتها في 6 شهور لميت 2 ملايين مثلا، نولي مثلا عندي مثلا 6 شهور 2 ملايين، عندي فكرة باللي في 6 شهور maximum حنلم 2 ملايين. كما راكم تشوفوا لهنا البنات، كما قلت لكم انايا درت زوج، وحده درتها le drap، واحد le drap عجبني، ان شاء الله من رمضان نشريه لك، كنا من حيين bien sûr لا كملتها و bien sûr لا لحقت لهذيك la somme. وتشوفوا de toute façon انا راح الشحيحه راح نحلها قدامكم، يعني بدون غش، يعني راح تشوفوا شحال لميت وشحال ما لميت. malgré que ما نكذبش عليكم، انا نلم، ما نكذبش عليكم، enfin داري ندير تشيحه، ماشي هي اول مرة de toute façon، ولكن هاد الخطرة سيتها بهاد الوسمو برك. ملاحظة البنات، انا كيما هاد la blanche هذه تاع la clim درت فيها les billets تاع 100 تاع 200، باش نقول لكم البنات، شفت بزاف بنات قالوا لي باللي يغملوا ما باش يدبالوا ولا je sais pas. انا actuellement مازال ما على باليش، انا كي نشوفهم هكا شغل نطلع عليهم نشوفهم لاباس عليهم، ما بيهم والو. دوكا البنات باش نقول لكم مليح ولا ماشي مليح ما نقدرش نعطيكم رايي، نعطي لكم رايي كي نكسر التشحيحه تاعي وتشوفوا يعني قدامكم وتشوفوا لا زعما مليحة ولا ماشي مليحه، نتوما تشوفوها بعينيكم. المهم البنات، انا درت هذا التحدي ودوك نشوف يعني شحال نلم، ونتمنى ان شاء الله نتوما تاني تعجبكم الفكرة يعني وديروها وتستفادوا منها. وعلاش لا لا، يعني الوحدة اللي عندها par exemple عندها حبت تشري هكا حاجة الكوزينه، حبيتي تشري حاجة تاع الذهب، حبيتي تشري، المهم تحبوا تاني ندير لكم زعما ندير لكم تشحيحه pendant qu'elle زعما تحبي تشري par exemple طوموبيل ولا مهم ما على باليش. المهم نتوما قولوا لي فقط في التعليقات، والباقي عليا انا اللي حندير لكم التقسيم وتشوفوا يعني شحال يخرج عليكم. même تاع الطوموبيل pardon، يعني تاع la voiture كنت دايراتو ولكن ما حطيتش في القناه، لكن لا حبيتو يعني نديرها لكم ولا je sais pas تحبوا نديرها لكم، y a pas de problème، نحطها لكم، ما حاش نبخل عليكم البنات. هذا واش نقدر نقول لكم، يعني الحاجة اللي نكون نعرفها ولا نقدر نعطيها لكم ما حاش نبخل عليكم خياتي. نتوما تاني البنات ما تنسونيش يعني بال partage هكا باش تعمل فائدة يعني على الناس الكل. المهم هنا البنات وصلت la fin تاع la vidéo، ما بقى لي غير نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو المقبل، ونتمنى عجبكم الفيديو. ما بقى لي غير نقول لكم احبكم في الله، السلام عليكم، دمتم في رعاية الله.